راديو صوت فضفضة. مساء الخير، مساء المحبة والإخاء، مساء السلام والأمن وحلو الكلام. نعود إليكم والعود أحمد مع برنامجكم المفضل بانوراما فضفضة. بانوراما فضفضة من إعداد وتقديم الدكتور عماد أبو شهاوي. وكما عودناكم نستضيف لكم ألمع الشخصيات في مختلف المجالات، نتعرف عنهم عن قرب، عن إبداعاتهم، عن تجاربهم الإبداعية في شتى الميادين. نستضيف في حلقتنا هذه الجديدة ضيفة بانوراما فضفضة لهذا الأسبوع، الشاعرة المتميزة سمية الحمايدة. تخرجت من جامعة قطر الدولية بتخصص رياضيات وفيزياء، وكانت مهووسة بالكتابة منذ الصغر، وفازت عديد المرات في القصة القصيرة على مستوى وزارة التربية والتعليم، حيث تم طباعة المنتج في كتاب خاص لذلك. ومن ثم انتقلت للعيش في جدة السعودية، وعملت في التربية والتعليم سنوات جميلة. وفي الأردن التحقت أيضا بوزارة التربية والتعليم، وكانت تكتب الشعر النبطي ومقالات أدبية، لكنها لم تنشر منها أي شيء حتى بدأت حضور أمسيات أدبية وتشجعت لنشر ما تكتب. الشاعرة سمية الحمايدة تكتب الشعر النبطي والفصيح، وحاليا تكتب العمودي، وكل ذلك من خلال بحثها وتتبعها لأصول الكتابة دون مساعدة من أحد. فهي شاعرة وأديبة عصامية التكوين. شاعرتنا تفصل تماما بين حياتها الثقافية وحياتها الأسرية، حيث ترفض التطرق لحياتها الشخصية لأي كان. الشاعرة سمية الحمايدة تتصرف في أجناس الأدب كلها التي تكتب فيها من شعر فصحى ونبطي والقصة القصيرة جدا، ومقالات اجتماعية بأسلوب ساخر، يتميز جميع ما تكتب بالمشاعر القاتمة والنقد اللاذع. الشاعرة سمية الحمايدة لها نشاط أدبي مكثف، فهي إلى جانب كتابة القصة القصيرة فهي أيضا نائب الأمين العام لمجلس إدارة مدرسة النهضة الأدبية في مصر، والممثل الرسمي لها في الأردن، حاصلة على دكتوراه فخرية من مجمع الدراسات الأوروبية من بلغراد. شاركت في عديد الأمسيات الشعرية في كافة محافظات المملكة الأردنية، وفي مهرجانات محلية ودولية في مصر ولبنان لعدة سنوات. لها كتب مطبوعة منشورة، مثلا ديوان شعري شيطان شعري فهو شعر نبطي، ديوان مجمع لشعراء المدرسة على رابية البوح شعر نبطي، ديوان مجمع لشعراء المدرسة لآلئ بالشعر الفصحى. لها مشاركة أيضا في الأنثروبولوجيا الكبرى لسنة 2020. حصلت على عدة شهادات تقدير ودورات تكريم محلية ودولية. هذا وأكثر سنعرفه عن ضيفتنا المبجلة الشاعرة والأديبة سمية الحمايدة في بانوراما فضفضة. ككل أسبوع لنا لقاء مع ضيف كريم. كونوا معنا للتعرف على الشاعرة
سمية الحميدة. برنامج بانوراما فضفضة من إعداد وتقديم الدكتور عماد أبو شهاوي. مرحبا بكم في حلقتنا الجديدة ليوم الاثنين مساء، فكونوا في الموعد. مع تحيات الشاعرة التونسية فاطمة المغيربي.